ورحمة الله وبركاته. جود سكيت هنا طبعا اليوم معايا. السلام عليكم، معكم مرة الخات ناس جديد وفيديو جديد. يا حبيبي شباب لايكات اشتراكات، فجروا دين أمه مقطع لايكات وصلنا هذا المقطع. كم ناخذ مع جود سكيت؟ السلام عليكم. دقيقة خلينا والله تحمست صدق لدرجة الحين بدخل مقطع بسوي لايك. ان شاء الله راح نبدا بلعبه انا وماكس تشدي. اللعبه هذه هو جابها، انا ماني ادري ايش هي. يلا اعطيهم اللعبه. اللعبة كالتالي يا شباب، أنا أول شيء راح أفتح مقطع في اليوتيوب كالتالي مش كالتالي دي كالتاني. تردقك برا. اللعبة كالتالي. أيوه. اللعبة عبارة عن إنه أنا حجيب صوت مشهور وهو حيجيب صوت مشهور لمدة 6 ثواني، آخذ مقدمته وآخذ من نص مقطعه وخاتمته، المهم صوت المشهور هذا. أيوه. ولازم أنت تعرف من هو. أديك 5 ثواني. يعني بدون ما توريني وجهه. بدون ما أوريك وجهه، 5 ثواني عندك وأنت تسوي نفس الشيء. والخسران راح يجلد الثاني. يلا نشوف مين يبدا اول. حجر ورقه مقص كذا بارد. فزت. لا تسوقون. 1 2 3 سوي سكرين شوت. يلا 1 2 3. اسمع، شرط من الصوت التحدي. اجيب لي واحد عنده 10,000 شيء، يعني واحد كذا يكون 100,000 فوق كذا. 100 يعني شيء مشهور فوق 50 خليك. يكون سوى الوزن، يعني وزن مو يوتيوبر كذا. وزن ولونه هي بايخة. مقطع سريع على البقر. 5 ثواني 5 ثواني سمعت صوته مقطع سريع. والله مرة مشهور. اسمع تلميحة عليه تلميحة كالتالي، عنده فوق المليون في اليوتيوب. انت فوق المليون والله استبعدت كثير. ما ادري حسيت عارف مين؟ لا تقول احسن. دقيقة. اديني جواب واضح صريح. عندك انا اللي معتوب هذاك ايش اسمه؟ دقيقة اصبر والله حاسس انه ما ادري ليه اللي شعره كذا على فوق زي دايره شعر. اسمه اسمراني ايش اسمه؟ والله انا عارف اسمه. دقيقة والله عارف اسمه بس ناسي دحين. نيفو. خطأ. او كذا خطأ. والله كينج ماجنس في عيسى عنده مليون. والله ما اعرف. طيب والله يسوي لك، والله يسوي لك، هذا مشهور مرة. من الامارات هذا، من الامارات. او جيب محلين ما نبغى لا. يعني أنت الحين فاتح موضوع الحين. صح؟ والله؟ حرام ما شاء الله. والله؟ تروح حديد؟ لا والله. يا اخي بجيب لك واحد صاحبك ما بك تمشي له. والله اتحداك تجي. يلا. والله اتحداك تجي. اصبر. والآن يجب أن تقول لنا شكرا، صحيح؟ شكرا. دقيقة. شو اللي صوروا الولد والبنت اللي صوروا ذول الكوري، البنت الكورية والولد ما ادري انت يلا جاوب. عرفت انا ايش اسمه؟ مش اللي حتى سوى اغنية مع بعض، دقيقة. اللي سوى مقطع ودعها في المطار، ما ادري ايش لا سوى. بديك تلميح دي بنت صوت بنت. هذا ايش بك انت؟ اي بس بنت. سلامها عليك. هذا مين سعودي؟ مو سعودية ما نقدر. لا يا حبيبي هي عربية. طب مو عربية. يلا تلميح ثاني مو عربية. طب لا هذا مو تلميح. تتكلم عربي. احنا ما تبغى عن العرب. والله جمهور كله عرب. والله مو مشهور يا اخي. والله يا بسرعة جاوب. والله ما يلا اعرف. اديني اسم. طيب اديني اسم. اسمها والله ما اعرف. اسمها شريم. ورب الاسم مألوف صدق. لو فكرت شوية معروفة. بحط صورتها حلو. اما هذه اوريك انا ما عندي مزحه. واحد يلا بسم الله. طبعا دحين فشلت كل محاولات ماكس اتش بي يسوي. يلا صباعك كبير لازم نضغط حرفين مع بعض. طقطق. ها امشي. البصمه في صباعك ولا في جبهتك؟ مستعد؟ يلا 1 2 3. فصلوا لي فاخترت اني اشطح فزلي شيء غريب عرفت. ما حد يتسمع. قال اسمه. ما له صلاح بس عليك. انا عارف من صوته بس ما نعرف مين هو؟ راكان غوميزا. لا ربي الحمد لله. المشكلة انه قال اسمه. مين هو؟ اسمع. قال اسمه يا حمار. اسمع. ابو اسمه فيستي كذا. ايوه فيستي كذا. ايش ده؟ طفرة الاسامي كل الناس ماخذ الاسامي فيصل فصولي فصلوا لي فاخترت اني اشطح. والله يا مان يا اخي اسمه صعب يا اخي. فيستي 700,000 في اليوتيوب. ايوه انا كنت شفته في اليوتيوب بس اسمه صعب. طب قول لي فيصل الصواب. ما عندي مشكلة. يلا انت عندك عشان. والله احس الحاجه دي يا اخي. اسمع دقيقه. وذاكر يلا. مستعد 1 2 3. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة عالم. نكملها وهي 5 ثواني. خلاص ثاني. اقول والله 5 ثواني. هو الحين بيقول بدل اسم. مال امي دخل انت بديت. مال امي دخل انت بديت. عيد ها. لا والله مال امي دخل والله غشاش يا شباب. ها وراح يكون في قسط للمتابعين اللي يبغى يشاركنا. خلاص. عارف فرحان جيب يدك.
والله تسوي انت. والله اري صوت بس دحين موحوح شوي دي يلا كان رجال كلام قدام رجال الكاميرا قدام الكاميرا. ايش بك طالع 2 1 صح. ذاكر يلا. ذاكر يلا جاهز؟ يلا جاهز. والله مره مشهور مره سهل انا ما ادري يمكن ما انت ما شفت ايش الثقة دي؟ ايش الثقة انت ما شفت شكله ممكن من صوته ما تعرف يلا 1 2 3 لكن الناس اللي راح اتكلم عنهم اليوم هم عرفت يا حبيبي. ليفل ثاني. حبيبي ما شاء الله هذا من كثر ما اسمع صوته انت تعرف احس ياد خلاص صار داير صح؟ اديله اللي قبل عاد شوي لوحدك اديله اللي كذا قبل سرحان. شيطان يوزك ذاكر يلا ذاكر يلا. اي ديل انا ما عندي ديل شو أنا. دغري والله انه وسع الله الله. ذاكر يلا اسمع الحين انا بشغل لك واحد يا واد يوتيوبر ما حد يعرف مين. والله اتحداك تعرف هذا مين. حقيقة اتحداك. تبي ونس. بالسادة اوكي انا اسوي فيها انجليزي تويس ستيبلش او شارلت او ماي الله. بس ابطل هنت من حقك ايش هو؟ ابى هنت من هنت هند مين؟ هنت انت تلميحة يعني. تلميحه هنت خلاص يا شباب من قلت هند لا والله قلت هنت احلف هنت احلف طلع لسانك. والله هنت ما انت طلع لسانك احلف. يوتيوبر عنده متابعين اكثر من مليون. يلا جيب يدك اول شيء ارفع يدك لا قول لي اول شيء ارفع يدك الخير غلط تضربني والله ما هرجع. حضرب ارفع يدك ها اصولك صح كيف عرف تلعب جيمنج انت؟ تلعب جيمنج؟ لا والله انا اتخيل لا تقول لك تهيأ اصولي الحين قلت غلط يلا 1 2 3 دقيقة مو معقولة. عرفت الحقوني الحقوني بكاسة عرفت مية. والله عرفت يا اخي والله دي صوته يذكرني بالطفولة. حق تدري داني بجد اقرب شيء ثاني خلاص. اقرب شيء ثاني ايش بك انت؟ ايش بتسوي؟ والله في ايوه وسائل خايف اقرب شيء ثاني ايوه حلوة. طب انا قلت يهدى يلا يلا 4 3 بعد نص ساعة وبعدها ب10 دقائق راح احذف السناب وراح اسحب السناب خلاص كثير جديد يا اخي. ما اجيب انا عارف. طيب هنت يلا ها؟ هنت جيب هنت انت عنده نص مليون. يلا ها نص مليون يعني بالله في واحد عنده اكثر من 500,000 وما تعرفه هذا هرجع. ايوه صوته انت كيف انت؟ يا صوته مرة حريقة يا عيال ما تغششوا يا عيال. لا والله يا ما تغششوا انت ما لك داعي والله. في واحد يطنطن في راسي بس ماني قادر اقول اسمه اعد لين 3 اوكي ما جابها خلاص يمد الدو. 1 بالله 2 بدون صوت يدعد بس بدون صوت ها. خلاص بدر صالح يصير ها بدر صالح خطأ تبدأ. عبد الله سليمان اخو عكاد سليمان. انت كم تقول لي شعر ابيض؟ عبد الله سليمان اخو ركان سليمان. الله عشانكم غشتوني هذه ضربة تأديبية. شو قمة دافع 4 والفاصل بالله وريني والله حزنت عليك. يلا 1 2 جاهز؟ احنا الحج طبعا بعيد يمكن برا الرياض 25 كيلو وزي كذا يعني رحنا انا ووالد دخلنا عند الضابط. والله خفت تقول اسم شيء والله صوته مرة غريب. عنده كم طيب؟ اعطيني هند. فوق النص مليون فوق نص مليون؟ يا عمي مو لازم جاوب يلا جاوب لا تقول تدلع يا اخي من داعي. يلا طلع يدك هو قاعد يحكي هرجة كذا. طلع يدك يهون عليك بالله. بكند اليوم يهون عليك الاثنين دي مين ضربك الحيوان؟ جيب لي اياه افهم. نقول مين مدك؟ واحد راسه زي القرنبيط الاخضر واحد يا كيري. بغامر يلا فودز. خطا خذ نزل دائما من هذا؟ اتسنيف اخوه وزكس المتابعين يستنوك يلا ايش بك انت تضرب بس؟ ما عشان اقرفك شوف علي. اقلب اقلب بسرعة جاي شوي وكذا يكون سنة المقطع يعطيكم الف عافية المتابعة اشترك في قناة الديسكربشن وكان معكم عمر من قناة ماكس اس ايش دي يسوي؟ جود سكيت مخرج طفي الكاميرا كذا اتفقنا السلام عليكم